يا هلا فيكم معانا في حلقة جديدة من الحياة فصول. اليوم راح نتكلم عن موضوع وايد ناس يحسون فيه بس ما يدرون شنو يسمونه. يصير فيكم إن مثلا تكونون قاعدين بالسيارة وتحسون إن في صوت داخلكم يتكلمكم بطريقة سلبية. يقول لك أنت مثلا اليوم تعبان لا تروح الجيم، أنت اليوم ما نمت زين لا تروح الشغل. يقول لك أشياء أنت تستغرب، تقول هذه الأصوات وهذه الأفكار من وين قاعد تجيني؟ كلنا نمر بهذا الشيء، وكلنا للأسف ساعات نكون مو واعين فيه، وهذا هو صوتنا الداخلي. صوتنا الداخلي هو صوت يطلع لنا لما نكون بروحنا، لما نكون بالسيارة، لما نكون بالطيارة، لما نكون قاعدين ننتظر موعد، تلاقي في صوت دايما يجيلك ويكلمك. للأسف إذا احنا مو واعين فيه يكلمني يعني كلام سلبي. فرضا انت بديت مثلا دايت، يقول لك وين دايت صعب وش كثر بتاخذ وقت عشان توصل حق النتيجة اللي انت تبيها، وتقعد بدون ما تحس تدخل. كنا احنا مثل نسميها كرة الثلج، كأنها فكرة صغيرة وتكبر تكبر تكبر تكبر، واذا انت مو حاس راح تظل انت كذي بانصات تام حق صوتك الداخلي. لا، وساعات للأسف يأثر عليك ويأثر على حياتك، لأنه يمكن ساعات يقول لك أوكي خلينا نبطل دايت اليوم، ما نبي ناكل أكل صحي، فتقوم تاكل أكل مو صحي بعدين تتندم. أو مثلا يقول لك إنه بس كل يوم نروح الجيم ما له داعي وخلاص خلينا نرتاح، فتقوم ما تروح مثلا الجيم وتلاقي عقب فترة إن لياقتك البدنية نزلت. أو مثلا بتقوم بتروح الدوام، لا عادي خلينا نتأخر ساعة ساعتين، بعدين تتفاجأ نهاية الشهر عليك خصومات ومعاشك ما نزل مثل ما أنت متوقعة. هذه كلها أشياء يسبب لنا إياها صوتنا الداخلي. شنو هو صوتنا الداخلي ومن وين يجي صوتنا الداخلي وشون نتعامل مع صوتنا الداخلي؟ هذا الصوت كلنا تبرمجنا عليه من يوم إحنا صغار، إن في شيء داخل ذهننا يكلمنا وما ندري هذا الشيء شنو. لكن الحين لو من اليوم أقول لك راقب نفسك، ابتدي راقب نفسك وانت بالسيارة وانت قاعد بمكان لحالك، شوف شنو الأفكار اللي تجيلك، شنو الصوت اللي داخل نفسك يجيلك ويقول لك إن أنت ما راح تقدر، إن أنت شكلك مو زين، إن أنت تعبان، إن أنت معصب، إن أنت اليوم مثلا، أنا ما أحب الكلمة إن اليوم مو يومي، أحط افتراضات مو حقيقية على حياتي اليومية، وهذا شيء خطأ. فلما ابتدي أنا ألاحظ نفسي وألاحظ صوتي الداخلي وأحاول إعادة برمجة هذا الصوت، لما كل مرة أصيد هذا الصوت أول ما يعطيني إنذار بأي شيء سلبي، أقول أي صح، هذا اللي تكلموا عنه وهذا هو الصوت الداخلي السلبي اللي قاعد يكدر حياتي، فتصيده توقفه وتستبدله بحياة إيجابية، بصوت إيجابي وبشيء محفز بدال الأشياء المحبطة اللي قاعد تسمعها منه. إن شاء الله راح نكمل معاكم ونقول لكم شنو طريقة التعامل معه وشنو أنواعه. صوتنا الداخلي وشلون يأثر علينا من أهم الأشياء اللي تواجهنا بحياتنا ومن أهم التحديات. ترى في ناس وايد استسلموا حق الصوت الداخلي حق سنين، وتلاقونا ياب لهم يعني نتائج محبطة وما يدرون ليش، هم أصلا مو واعين فيه. فأهم شيء إن احنا نكون واعين فيه، وأهم شيء إن نصيد هذا الصوت الداخلي ونعرف شلون نتحكم في هذا الصوت الداخلي وشلون نغيره. فمن أهم الأشياء اللي راح تبتديها من اليوم أول ما تشوف معانا الحلقة، إن أول شيء تراقب نفسك. هذا الصوت متى يبتدي معاي؟ متى من أكثر الأوقات تجيني؟ في ناس مثلا لما يحطون راسهم على المخدة يبي ينامون، يبتدي هذا الصوت الداخلي يعطيهم إشارات سلبية ويقول لهم أشياء محبطة عن نفسهم. في ناس أول ما يقومون من النوم يجيهم هذا الشعور ويجيهم هذا الإحباط ويجيهم هذا الصوت، هم ما يكونون واعين فيه. في ناس مثلا خلال يومهم يكونون بادين بنشاط، بعدين يبتدي هذا الصوت الداخلي يخربط عليهم يومهم. فمن أهم الأشياء أن أنت تكون واعي من اليوم بصوتك الداخلي، ومتى يجيلك ومتى الأوقات اللي هو يكون متمكن منك. غالبا الأوقات اللي تكون أنت فيها بروحك وماكو مؤثرات خارجية عليك. هذا رقم واحد. رقم اثنين، شلون أنا أستبدل صوتي الداخلي السلبي إلى صوت داخلي إيجابي؟ أولا لما أنا الحين عرفته
فأنا الحين بديت أغيره. فلما يقول لي إنه والله أنت اليوم قاعد من النوم تعبان، أقول لا، أنا ما راح أسمع، وأنا راح أقوم وراح أبتدي حياتي ويومي بكل قوة وبكل نشاط وبكل توكل على الله سبحانه وتعالى، أن أنا يومي راح يكون حلو وراح أغيره إلى الأفضل. راح تحاول أن أنت هذا الصوت الداخلي ما تعطيه قيمة وما تسمع له. يعني مهما صوتك الداخلي يحاول يحبطك، أنت ما تعطي قيمة. بتقول لي شلون؟ فرضا إذا أنت كنت قاعد، أوقف. إذا أنت كنت واقف، امشي. من الأشياء اللي تعلمناها أن أنا لمن أغير وضعي الجسدي يتغير نمط تفكيري. فعشان ما أخلي سلسلة الأفكار ماشية بطريقة سلبية، أول ما أنا أقوم وأغير نمط الجسم راح يتغير التفكير، لأن أنا أكون قطعت حبل الأفكار السلبية على صوتي الداخلي، فما أعطيته مجال أنه يتمكن مني أكثر وأكثر. بعدها الخطوة الثالثة أن إحنا لازم نفعل التفكير الإيجابي. فكل فكرة سلبية هو قاعد يعطيني إياها أستبدلها بفكرة إيجابية. لا والله أنا اليوم تعبان، لا، أنا اليوم مو تعبان وراح أقوم. مو بس أقوم، أسوي فعل عكس اللي الصوت الداخلي قاعد يقول لي إياه. قال لي لا تقوم من النوم، لا أقوم من النوم. قال لي لا تروح الجيم، لا أروح الجيم. قال لي لا تبتدي مشروعك، لا أبتدي مشروعي. راح تلاقون أن العضلة مالت الصوت الداخلي السلبي أقوى، لأنها صار لها مدة طويلة، وصار لك مدة طويلة وأنت قاعد تمارسها. لكن لمن أنت تبتدي تحفز العضلة الجديدة وتحفز الممارسة الجديدة، وراح تبتدي تكون واعي. أولا الوعي، ثانيا تحفيز العضلة الجديدة اللي هي الأفكار الإيجابية والقوية والمحفزة، ثالثا أن أنت ما تكون قاعد تاخذ أكشن وتغير وضعك الجسدي، رابعا راح تبتدي كل يوم تستبدل الأشياء السلبية بأشياء إيجابية إلى أن تصل حق التوازن، وتوصل أن أنت مع الوقت راح تتغلب على صوتك الداخلي السلبي. في ناس يقولوا لي إحنا بدينا بس السلبي راح يقعد يسحبنا. هو راح يسحبكم لأنه هو عضلته أقوى، لكن أنت راح تظل تمكن وتمكن وتمكن العضلة الجديدة إلى أن تتغلب على العضلة السلبية وتبدلها إلى عادة إيجابية، وراح يكون كلامك الداخلي حق نفسك إيجابي ومحفز، وراح تشوف شلون حياتك راح تتغير، وراح تتغير إلى الأبد، وراح تكون أكثر منجز، أكثر سعيد، أكثر إيجابي، وراح تتخلص من صوتك الداخلي المحبط وراح تستبدله بصوت داخلي إيجابي ومحفز، وراح يغير حياتك كلها إلى الأفضل. الحين عرفنا صوتنا الداخلي وشلون يأثر علينا، وساعات يأثر علينا في اتخاذ القرار السليم. ساعات يصير عندنا مشتتات، مثلا إنسان يبي ياخذ قرار مصيري، مثلا الزواج، بس مو عارف من وين يبتدي، مو عارف شلون يحدد إذا الاختيار هذا سليم ولا مو سليم، ويحس فيه ضغوطات خارجية من الأهل، من الأصدقاء، كل واحد يعطي رأي. في ناس يقولون له مثلا هذا الشخص غير مناسب، في ناس يقولون له لا الزواج مثلا صعب، في ناس يقولون له ما راح تنجح، في ناس يقولون له لا بالعكس اخذ الخطوة وروح، يعني بادر واخذ هذا القرار هو السليم. فتجينا ساعات مشتتات غير صوتنا الداخلي وغير الأصوات الداخلية اللي يعني تصعب علينا اتخاذ القرار السليم. في ناس خارجيين هم بعد يأثرون علينا، مثل ما قلت أصحابنا القراب، أهلنا القراب. في ناس من خوفهم علينا يعطونا نصايح أصلا مو بمكانها السليم، يعطونا نصايح ما تفيدنا، بس من الخوف خايفين ان احنا نفشل بالمشروع او نفشل بزواج او نفشل بموضوع معين، يخلونا نخاف فنتراجع عن اتخاذ القرار السليم. فالحين انا بعطيكم حلول شلون تاخذ القرار السليم وشلون انت تكون متأكد ان قرارك هذا بالفعل صح. اولا قارن بين اختياراتك وشنو الانسب لك انت. ثانيا لازم تكون
يعني مبتعد عن المؤثرات الخارجية وقاعد بوضع هادي بدون ما تكون معصب، بدون ما تكون متضايق، نفسيتك تكون مرتاحة، تكون أنت بوضع يعني عندك هدوء نفسي وهدوء عاطفي، تقدر تاخذ القرار السليم، لأن أنت أوريدي مهيئ حق نفسك البيئة المريحة لاتخاذ القرار. لأن لما يكون عندك ضغط نفسي أو عصبي أو في مؤثرات خارجية ما راح تقدر تاخذ القرار السليم. أنت اسأل نفسك، أنت كون صادق أنت مع نفسك، هل أنا قد هذه الخطوة؟ هل هذه الخطوة بالنسبة حقي سهلة؟ هل هذه الخطوة لو خذيتها أنا قدراتي الكامنة وقدراتي اللي أنا أعرفها عن نفسي ممكن أني أنا أنجح بهالمشروع أو ممكن أني أنا أنجح بهالعلاقة ولا لا؟ كون صادق مع نفسك. هل أنت إنسان تقدر تتحمل المسؤولية؟ هل أنت إنسان تقدر أن أنت تواجه الحياة أو لا؟ ترى مهما الناس ينصحونك، صوتك الداخلي لما يكون صادق معك، أنت لما تكون صادق مع نفسك راح تعرف شنو هو الشيء السليم والشيء اللي يناسبك أنت أكثر. بعدين دائما أخذ الوقت المناسب وأخذ الوقت الكافي أن أنت تكون درست الموضوع من جميع النواحي. لا تستعجل، لا تحس نفسك أن أنت مضغوط في فترة زمنية محددة وأنا لازم أخذ القرار الحين. لا، اختلي مع نفسك، أعطي نفسك الوقت الكافي، هدي أعصابك، أخذ وقت تأمل، اكتب القرار الجديد وشنو الأشياء اللي معاه وشنو الأشياء اللي ضده، وشوف شنو هو اللي أقرب لك واللي أنت تحسه أريح لك بدون المؤثرات الخارجية. هذه الأشياء لما تبتدي تسويها توضح لك الصورة وتبين عندك شنو هي الصورة بوضوح. هل أنت قدها أو أنت مو قدها؟ هل هذا الشيء سهل عليك أو هذا الشيء صعب عليك؟ بعدين لما توضح الأمور وتحس أن أنا والله اتضح لي القرار واتضح لي شنو ممكن أنا أسوي، بعدين تاخذ يعني فترة أن أنت تتأكد أن قرارك سليم. عقبها بعد لا تخلي الشك، اقطع الشك باليقين، وبالعكس اعقلها وتوكل واخذ القرار اللي أنت في قرارة نفسك تحس أن أنت قادر عليه وأن أنت راح تنجح فيه. والحياة تجارب، أي شيء حتى لو خذيته وتندمت أو قلت أن أنا مو قده، نقدر نغيره، نقدر نصلحه، نقدر نشوف له حلول ثانية. فلا تخلي الخوف يمسكك من تجربة جديدة، من أنك تسوي اللي أنت تبيه. بالعكس كون مقبل بس ادرسها صح.